أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتشرف بوجودكم معي، منتخبنا الوطني البطل والكادر التدريبي والإداري. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أشرقت بكم أرض النجف، وتشرفنا بوجودكم معنا بعد هذا الفوز العظيم بكأس الخليج العربي يا أسود الرافدين، وشكرا لكم على هذا الفوز والانتصار الذي أدخل الفرح والسرور على قلب الشعب العراقي المظلوم، الذي كثرت أحزانه وقلت أفراحه إلا منكم تقدمون الأفراح على طبق من ذهب للشعب العراقي، فجزاكم الله خير جزاء المحسنين. والحقيقة أنا ما أريد أطول عليكم، هو وجودكم كافي باعتباركم نصرتوا العراق ونصرتوا الوطن، لكن عندي بعض النصائح على السريع أقولها. أولا، أنا أكررها وقلت لكم إياها بالاتصال، أنه استعدوا للوصول إلى كأس العالم، وإن كان هي بأمريكا بس ما يخالف هالمرة. والاستعداد ترى مو بسيط، تحتاج لكم مثابرة، جهود، مع وجود الكادر، مع وجود الأخوة، فيحتاج إلى جهد كبير للوصول إلى كأس العالم. هي فرحتنا الأكبر من فرحة كأس الخليج العربي. أنصحكم أيضا بعدم التأثر بالأجواء السياسية، ما لكم علاقة نهائيا، وكأن الشيء لم يكن، سلبية إيجابية أي شيء ما لكم علاقة. أنتم منتخب تمثلون الوطن، تمثلون الشعب، لا سياسة ولا سياسيين ولا أي شخص آخر، زين، ولا حتى أني، أنتم تمثلون الوطن. اللعب خارج العراق، احتراف خارج العراق مهم لاكتساب الخبرات، بس مو معناته يصير هدف للاعبين أنه أروح ألعب برا وأعوف المنتخب وأعوف العراق وأعوف الكذا. لا، وطنك، شعبك، ناسك أولى بيك. صحيح يجوز احنا يعني اكو تقصير ازاءكم ماليا غير ماليا، بس مو معناته انه، مع ذلك انا ما اقول له تروح برا وتلعب تكتسب خبرات 100%، بس لا يصير هدفك ويكون الكل يروح، لا ماكو شيء. بعد اللي صار حظه ونصيبه اهلا وسهلا، ماكو اللي يبقى هم بالوطن ويخدم الوطن هم على العين وعلى الراس. فلذلك هدفك الاول هو نصرة الوطن. تروح تلعب برا صحيح بنصرة وطن، بس وجودك في الوطن أولى. احترام المدرب والكادر التدريبي والإداري هذا أمر ضروري، وتحتاج إلى تدريب زائد، ممارسة بالكرة زائدة، لعبوا لعبات ودية، لعبوا لعبات خارجية كذا. شي يقول لك المدرب، شي يقول لك الكادر، تطيع تلتزم مو فقط بالتدريب، حتى بحياتك الشخصية اكو هواي اشياء عليك ممنوعة وما يكون تسويها ما تسويها خلاص. انت بالنسبة لمدربك والكادرك جندي، تطبق ما يقال لك. انا ادري مرات تصير على بعضكم هجمات بالفيسبوك وما فيسبوك وبالمواقع التواصل الاجتماعي، خلي صمامة هنا وصمامة هنا، ما لك علاقة بكل شيء نهائيا. لو لك علاقة بكل شيء كان أنا من أول يوم قاعد وساكت، زين. فأنت هم لا تعتني، هسه إذا ما تريد أسوى بي أسوى بالأكبر مني، يعني إيش قد حكوا عليهم، ما لك علاقة.
هيك كان شيئا لم يكن. هي مجرد تعليقات يحصلون بها لايكات، شو لك علاقه بهم؟ انت العب، انت بقولك وهدفك ودفاعك وهجومك ووسطك راح تسكتهم وتخرسهم. ومن المهم انه لا تدور شهرة، لا يصير شوية عندك تكبر. كل ما اللاعب متواضع يدور مصلحة منتخبه، يدور مصلحة لعبه، لياقته البدنية أهم شيء. أنا ذاك اليوم قلتها، أهم شيء باللاعب شيئين: اللياقة البدنية والفكر والثقافة. ولذلك حتى مدعوكم أنه كلكم تتعلمون إنجليزي، هذا يفيدكم للاطلاع على المعلومات الأخرى الخارجية اللي راح تنتفعون بها بلعبكم وبثقافتكم. وحدة الصف خصوصا بين اللاعبين ضرورية جدا، مو تصير خلافات. مثلا تعال هذا ما ناوله زين، هذا ما اعطي الطوبة اخاف شو اسمه يفشلنا، ماكو شيء. انتم بعد فريق واحد، اذا ماكو واحد يقوم لله بعد ما تنجحون، فصيروا صف واحد قوي حتى تنتصرون. واخيرا شكري الى الاخ المدرب والكادر التدريبي، والى الاتحاد، والى الاخ المحافظ بنجاح كأس الخليج العربي، وشكرا لهم. وهذه جهودكم، وهذه ينحسب لكم إن شاء الله بالمستقبل. شكرا جزيلا.